يعتبر المغرب وجهة سياحية عالمية بفضل مؤهلاته الطبيعية المتنوعة والسلاسل الجبلية خير مثيل. يأتي العديد من السياح إلى هذا المكان للاستمتاع بالعديد من الأنشطة: تسلق الجبال، ركوب الدراجات الجبلية، أو رحلات على الدراجات الرباعية، أو جولات، أو تسلق الأشجار. كل هذه الأنشطة ستضفي نكهة من المتعة على رحلتك بعيدا عن الشواطئ والمدن الساحلية. وفي أعماق الجبال تختبئ هذه الكنوز الصغيرة والوديان غير المعروفة، تحظى بأهمية كبيرة لدى الكثير من السياح. غير بعيد عن منعرجات تصدرين ومضايق دادس، سوف يسحرك هذا الفندق الذي يطل على الوادي بحقوله المزروعة تحت قمم الجبال. إنه فندق رياض باحمو الذي يجمع بين الأصالة والمعاصرة. ولتتعرف عليه أكثر لا تفوت فرصة زيارته وأنت في هذا المكان. ستنبهر فعلا بجمال المكان، وستتعرف عن قرب على سكان البلدة الذين يشتهرون بكرم الضيافة الذي لا مثيل له.